انتهت إليها تطور أشكال الحيوانات المختلفة، مش هيطلع من القرد في يوم من الأيام إنسان أبدا. لكن ده لا ينفي نظرية التطور كنظرية. وفي الواقع البحث في النشأة ليس محظورا على المسلم، والناس عندها فهم خاطئ. لما الواحد يبتدي يتكلم في التطور يواجه بتشنجات عنيفة جدا وحرام وما يصحش وغلط وتجديف، لكن ده فهم مش صحيح. ليه؟ لأن الموقف القرآني على العكس. يعني المسلم ليس فقط لا يوجد حظر عليه في مسألة البحث في النشأة، لكن ده مأمور. يعني على العكس، ومتصورين ان القرآن عمل حظر على البحث في نقطة التطور. بقول لهم لا، القرآن بالعكس أمر الإنسان بالبحث. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. ربنا بيأمر أمر صريح بالسير في الأرض وجمع الشواهد لنعرف ونصل إلى كيف بدأ الخلق. قل سيروا في الأرض فانظروا، يعني المسألة فيها نظر على طول. ربنا يعرف إن النظر البشري محدود وإن احنا ممكن نغلط، ومع كده أمرنا قال قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. إذن البحث في النشأة مأمور به. كنا إن احنا نغلط نصيب مش مهم، لأن ربنا يعلم إن احنا خطائين. ولما قال انظروا، يعني الله سبحانه وتعالى يعلم إن المسألة فيها نظر، فإذا ما فيش حرمة أبدا. المسألة مش بس حلال، ده واجبة. مهما شطح بيك التفكير فكر واجتهد. لا تحجير على البحث في الإسلام ولا تحجير على العلم، وليس في الإسلام بابوية ولا كهانة. الوضع الحالي إيه؟ الوضع الحالي العلم ما عندوش دليل قاطع حاسم باتر في مسألة النشأة. أدي حاجة. ثانيا، القرآن من ناحية التفسير في آيات النشأة كلها آيات من متشابه القرآن، بمعنى إنها تحتمل أكثر من وجه من وجوه التفسير. تحتمل تفسير النشأة المستقلة وإن آدم جه كبدء مطلق، وتحتمل أيضا النشأة التطورية. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. صريح أطوارا. هم قالوا مراد الله سبحانه وتعالى الأطوار الجنين في البطن. طب عرفوا منين؟ هي دي هي رأي، هو ده رأي. إننا ما نقدرش نجزم، لا نستطيع الجزم. لا يعلم مراد الله إلا الله. وما دام ربنا قال سيروا في الأرض فانظروا، يبقى مسألة فيها نظر، يبقى نبحث وما نتخانقش. اللي أنا عاوز أقوله وأكد عليه إن إحنا ما نتخانقش. ليه؟ لأن ما فيش حد عنده رخصة ولا كمبيالة من ربنا ولا تفويض بأنه عنده الحقيقة. ربنا قال وما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. ربنا بيقول أنا ما أشهدتش حد خلق السماوات والأرض ولا خلق نفسه. ما فيهاش إذن ما فيش حد عنده رخصة يعني إذن مسألة اجتهاد بقى. مسألة اجتهاد، ممكن ده يغلط وممكن ده يغلط، فما فيش داعي يتخانق. الموقف الصح في نظري هو الاجتهاد والتفويض والقول بأن الله أعلم، إنما نتخانق لا. بالطريقة دي ممكن نفكر في هدوء، نبطل تشنجات، ونشوف إيه القضية. القضية في نظري قضيتين. أولا قضية التطور نفسه، وثانيا قضية النشأة الإنسانية، ودول قضيتين مش قضية واحدة. القضية الأولى اللي هي قضية التطور، عاوز أقول إنها حقيقة ثابتة علمية وموضوعية وما فيش مجال فيها للخلاف. ليه؟ لأن مفهوم التطور هو استنباط سلالات من سلالات وتحسين هذه السلالات عبر التاريخ،
وإن تطلع سلالات جديدة من سلالات قديمة ويحصل تنويع واختلاف. ده فعلا حاصل. التزاوج بين الحمار والحصان بيعمل بغل صنف جديد خالص، بين الأسد وبين النمر بيعمل مخلوق جديد له أسد وله نمر. في النباتات بيعملوا دلوقتي عملية التقليم والتطعيم، فتبص تلاقي عملوا لك عجور بطعم الأناناس، وخد من دي بقى تجارب ما تنتهيش. ودلوقتي شغلتهم في البايو انجينيرنج انهم يتدخلوا في الجينات ويشيلوا حلقة ويحطوا حلقة ويطلعوا مصنفات جديدة خالص خالص نهائي. فإذا دي حقيقة خلاص. يعني إن بيحصل تنوع سلالي باستنباط سلالات من سلالات من خلال التزاوج، وإن في التاريخ عبر التاريخ بتطلع طفرات وأصناف جديدة من خلال التزاوج، دي حقيقة. أنا عاوز أقول إن ده ما هوش طعن في الصنعة الإلهية اللي هي التطوير إلى الأحسن. هم بيقولوا لك، بعض الناس يقول لك إزاي ده أنت معناها أنت بتطعن في صنعة ربنا. صنعة ربنا معناها تحتاج لتطور، يعني ربنا عمل حاجات ناقصة. أقول لهم والله ده ربنا نفسه بيقول خلق الإنسان ضعيفا. ربنا نفسه بيقول على الإنسان خلق الإنسان ضعيفا. ضعيف يعني في نقص. وهو جمال الدنيا إيه؟ هو شوق الناقصين إلى الكمال. إن إحنا ناقصين وبنشتاق إلى الكمال، وبنحاول نربي في نفسنا كمالات جديدة ونتعلم ونترقى وي. دي جمال الدنيا في كده. لأن إذا كنا كاملين يبقى لازم هروح المدرسة ولا الجامعة ولا خلاص بقى. ثم الكامل لا يتعدد. هو الكامل هيحتاج لواحد كامل تاني ليه؟ ما هو الكامل ده معناه عنده كل حاجة، يقدر يعمل، مستغني. والكامل الوحيد أحد هو الله سبحانه وتعالى، هو الوحيد الكامل، الوحيد الكامل، الكمال المطلق لله سبحانه وتعالى وحده. الباقي لازم فيه نقص. الله. ثم الناس ما هم بينزلوا من بطن أمهم عميان، وواحد ينزل برجل واحدة ومسوخ، وبنبص نلاقي في التاريخ جت سلالة اسمها الديناصورات فظيعة جدا وانقرضت. الله. طب مين خلق ده كله؟ ما هو ربنا برضه. هل لما يتولد واحد ناقص هنقول ده خلقه الشيطان؟ النقص حقيقة لأن الكمال لله وحده. وربنا لما وصف الإنسان قال خلق الإنسان ضعيفا، انتهى الموضوع. فإذا التطور لا يطعن على الصنعة الإلهية، ده بالعكس، ده بيأكد جمال الصنعة. إن ربنا لما يصنع الشيء يودع فيه سنن وقوانين تصلحه وتحسنه عبر التزاوج والسلالات المستمر. ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. يعني شوف، يعني بيخلق ويضمن إن يهدي المخلوقات في مسيرة التطور إلى الأحسن والأحسن والأحسن. وهو لما ربنا يخلق شيء قابل للتحسين أجمل، تبقى دي أجمل في الصنعة، ولا يخلق حاجة كده طوبة وخلاص؟ لا. فأكن قضية التطور لا تطعن على الصنعة، بل بالعكس تؤكد العناية الإلهية. ليه؟ لأن المخلوق بيجي وربنا حاطط فيه سنة وقوانين إنه هذا المخلوق دايما يسير إلى الأحسن والأحسن ويتطور إلى الأحسن والأحسن. يبقى إذن الكلام عن التطور في ذاته كلام تحصيل حاصل، لأن التطور حقيقة. التطور حقيقة. وفعلا عبر التاريخ السلالات بتستنبط من سلالات سابقة، ويحصل تنوع وبيحصل طفرات وبيحصل الاختلافات الهائلة اللي احنا شايفينها. إنما القضية اللي فيها كلام هي إيه؟ هي القضية الثانية، وهي النشأة الإنسانية. يعني هل نقول إن حتى الإنسان ينطبق عليه نفس القانون، إنه هو مستنبط من سلالة سابقة، ولا هو ربنا اختصه بالبدء المطلق؟ هنا بقى اللي فيه كلام. هنا بقى اللي أقول إن هنا لغز، وما فيش طائفة نقدر نقول هي على حق والتانية على خطأ. في فرقتين، فرقة تقول لك الإنسان حكمه حكم باقي الخلائق أيضا مستنبط من سلالات سابقة وجه بالتطور، وفرقة تقول لك لا، الإنسان ده بدء مطلق، وكل واحد عنده حججه. الجماعة التطوريين يقول لك الله،
يا أخي ما الإنسان تركيبه التشريحي زي القرد لدرجة إنك تلاقي ومش بس زي القرد، ده أنت بص تلاقي في كل عظمة في الإنسان لها نظيرها في القرد والأرنب والحمامة ومش عارف إيه. هتلاقي برضه هنا الهيوميرس تلاقيها برضه في القرد الهيوميرس وفي الحمامة الهيوميرس، حتى الجناح بتلاقيه عبارة عن عظم الدراع برضه بس طلع له ريش وحاجات بالشكل ده. أو مثلا تلاقي الفيمر والفيبيولا والتيبيا والحاجات دي، وتلاقي في الخريطة التشريحية بتاع الشرايين والأوردة نفس الشريان هنا تلاقيه برضه في القرد وتلاقيه في الحمامة والأرنب والضفدعة والجمل والبهيمة. التشابه التشريحي كامل. وبعدين الأجهزة تلاقي جهاز السمع والبصر وجهاز التناسلي والجهاز البولي والجهاز الهضمي كلها تركيبها واحدة. لما الواحد يبتديها من عند الصرصور لغاية ما نوصل للقرد والإنسان نلاقي الخطة واحدة والقوانين الفيزيولوجية واحدة. ونبص نلاقي الجنين في بطن أمه ويعيد المراحل دي كلها، ويجي في مرحلة يبقى له ديل وبعدين الديل ينكمش، ومرة يبقى له الشعر مغطي جسمه والشعر ينحسر. وشوفنا المخ في الأجانين بيبتدى ب3 فصوص وبعدين خد تطوره وحظه لغاية ما وصل في 9 أشهر إلى كماله. فالله يبقى خلاص ده الجماعة التطوريين. الجماعة التانيين يردوا عليهم رد مفحم ورد كويس جدا، يقولوا لهم والله التشابه يدل على وحدة الصانع لكن ما يدلش على استنباط الأشياء من بعضها البعض. زي إيه؟ مثلا لما ناخد وسائل المواصلات نلاقي ان العربية الكارو والحنطور والترماي والأتوبيس والطيارة كله مبني على فكرة العجلة والموتور، وكله معمول من مادة واحدة، خشب وحديد وجلد. فهل معنى كده ان الشيفروليه طلعت من الكارو تطورت من الكارو، ولا الحاجات دي كلها نشأت كأفكار مستقلة في ذهن المخترع؟ كل حاجة منها طلعت مستقلة. فإذا التشابه ما يدلش، التشابه ما يدلش، هو يدل على وحدة الصانع. وإذا كانت الحياة كلها معمولة من نفس المادة التراب والطين ونفس العناصر لدرجة أنها كلها لما تتحرق تبقى فحم سواء كان نبات أو حيوان أو إنسان، فدي معناها وحدة الصانع، وليس معناها إن ده طلع من ده طلع من ده طلع من ده. تانيين لهم رد يقول لك الله طب كمان إحنا ما بنشوفش في الشيفروليه بقية من العربية الكر، إنما في الإنسان بنلاقي فيه بقية من أسلافه. نلاقي عضلات ودان مثلا تليفت، ياما كانت ودن الحمار بتعمل كده وكده فكان في عضلات، العضلات نلاقيها في الإنسان هنا واحدة فوق واحدة ورا تليفوا. أو نلاقي الزائدة الدودية اللي كانت في الأرنب طول كده بقت قد كده إلى آخره، اللي بيسموها الفيستيجيال أورجانز أو الأعضاء المنقرضة. فوجود أعضاء منقرضة جوه الإنسان يدل على أن له تاريخية. طبعا دي نقاش كبير، لأن التانيين بيردوا يقول لك هي مسألة أن في عضو والعضو منقرض وملوش وظيفة، ده مسألة مش صحيحة، وأن ما فيش شيء نقدر نقول عليه بدون وظيفة في الإنسان. وكلام كتير وكلام كتير وكلام كتير، كل واحد عنده حجة وده عنده براهين. لكن للإنصاف لازم نقول أن ما فيش حد منهم يحتكر الحقيقة، والمسألة ما زالت لغز ولا يملك العلم البت في الموضوع ده. كما أن آيات النشأة كما جاءت في القرآن حمالة أوجه، يعني تحتمل أكثر من وجه من وجوه التفسير. فالباب مفتوح للاجتهاد ولا داعي للشجار، لأن ربنا أمرنا، هو سبحانه وتعالى أمرنا قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. معناها المسألة فيها نظر، ومعناها ان احنا في شرعية كاملة للبحث في هذا الموضوع مهما شطح بيك التفكير ومهما أدت بيك الشواهد والاستقراءات. وفي النهاية زي ما قلت لا تحجير على العلم في الإسلام ولا تحجير على البحث ولا بابوية ولا كهنة. وبهذه الروح اللي هي روح عشق الحقيقة وعشق العلم والفناء للوصول إلى الصدق بجميع الوسائل، هي دي روح الإسلام. وده اللي نحب نطلع بيه من هذه الحلقة، إن احنا نتعلم الروح الرياضية وحب العلم والتسامح ونعرف تمام إن ده
هو روح الإسلام. وإن يوم ما اتنين بيختلفوا في العلم مش معناها واحد مؤمن وواحد كافر أبدا، ده هو ده صميم الإسلام، إن احنا نختلف